حياكم الله جميعا. اليوم قاعدين نوريكم تجربة للديف لوك. غرزنا السيارة في منطقة بحيث انه 3 كفرات ما هي جايبة العزم وما عندها ثبات، وواحد من الكفرات الخلفية ممكن هو اللي يتحرك. ولاحظوا هنا كيف أن الكفر الخلفي الأيمن لأنه في الهواء وما عنده أي مقاومة قاعد يسحب العزم كامل على الجهة اليمين، والكفر اليسار رغم أنه ثابت على الأرض والمفروض يقدر يحرك السيارة لقدام ما قاعد يوصله أي عزم، لأن حاليا الدفرنس مفتوح والدفلوك ما هو شغال. في هذه الوضعية لما نقفل الدفلوك الخلفي يصير نوعا ما إجباري إنه الكفرين الخلفيين يتحركوا بإذن الله. هذا المفروض إنه يطلع السيارة. في التويوتا، إحنا الآن على التويوتا فورتشنر، فحنوريكم كيف طريقة تشغيل الديفلوك. طبعا تشغيل الديفلوك يكون لازم تكون أول شيء في الدبل الثقيل، وثاني حاجة لازم إنه يكون زر الديفلوك مضغوط، وتعطيه فرصة في النيوترال لين يشبك، بعدين تركب درايف وتطلع. وهذه الطريقة لاستخدام الديفلوك للخروج من الغراز في المناطق الوعرة أو الصخرية.